amis, j'espère que nous bien. Alors, madame, on a tourné avec vous, monsieur Tourana. Donc, tellement de chabou, on a rendu comme une très belle surprise. Mais de l'état, à la semaine. Ou, on tourne à la semaine, on corrige, on a ton courage et on a besoin. Bah, je suis comme les vidéos. Rendez-vous les séries. Au moins, tout cela, on mène la vidéo. Sans rien, elle vu. Elle est là. عندكم اللي نديرو لي سيري راه على كاع على كلش ودوكم عليكم نتوما ديروا جيم ابوني كومونتير وهذه فيديو كاع اللي راح نبعثوهم حتكون واشن واسمي ايه عصام هاد لاشين تهبط تحت ديكسكريب ونحن راح نبعثوها في هاد لاشين وعلى بالكم شكو ديروا باش تنكوراجيونا باش حنا نزيدو ندير لكم لي فيديو باسكو عشان راكو ديموندي منا بزاف لي فيديو راح نبداو نديرو ومام انا بخصوص راه راح نبدا ندير لي فيديو مام عصام دوكا هيا بيس ندير لكم عفسه على نتوما دوكا قدام ونديرو فيا نديرو لي فيديو ونديرو لي فيديو ماشي كي ندير نلقى سيكوندو هكدا طرون جام هكدا بالكم بلي نخلطها خلاص دوكا ندخل في الفيديو مبداش ندخل فاهم او راح نقولكم هاد العفسه بلي الحباب ديالي توفى ولعب عند الجنازه غدوة 12 مور الظهر مور الجمعه غدوة 2 مور الجمعه